لكم تمارة الشباكيه والوقوف عليها، كتجي بنينه غتعجبكم. هنا نحتاجو 3 الكيسان ديال فرص، نحتاجو كذلك ملعقة كبيرة من حبه حلاوة، ملعقة كبيرة من النافع، كيس خميره الحلويات من فئة 7 غرام، ملعقة صغيرة من الملح، ملعقة كبيرة من القرفه، جوج كيسان ديال الزنجلان او السمسم. غادي نضيفوا لهم جوج معالق كبار ديال الخل، نص كاس ديال الزبدة مذوبه ونص كاس ديال ماء زهر، وغادي نجمعوا العجين. من بعد غادي نضيفوا لهم الماء، كاس تقريبا لاروب ديال الماء باش غنجمعوها. غنقسموا العجين على نصفين، النصف الاول غادي نجمعوه في كيس بلاستيكي والنصف الثاني غنخدموا به. غنسرحوه ما بين جوج قطع ديال البلاستيك، وغادي ضروري يكون السمك ديالو رقيق كيف كتشوفوا. غنقطعوه بمرشم دائري. من بعد ما نقطعوه بمرشم دائري غادي نبداو ناخذوا الدائرة وغادي نطويوها الى النصف، وغادي نجمعوا ليها الجوانب بهذه الطريقة هذه ونحلوا ليها الوجه ديالها. غنعاود معكم واحدة اخرى باش تشوفوا مزيان. كنطويوها الى النصف وكنجمعوها من الجوانب، ضروري تجمعوها مزيان باش ما تحلش لكم في القليان. هنا بعد ما كتسخن الزيت كنقصوا عليها العافية وكنديروهم يتقلاو. بعد ما كيتحمروا لينا.